جبت لكم وجبة راح تساعدكم برمضان بالتخلص من الدهون، وأيضا بناء العضلات، كتلة عضلية. أول شي راح نخلي 4 معالق ملاعق من الشوفان. 1 2 4. ثاني شي تقدر تخليه سائل أو باودر، راح أخليه من هذا الباودر. وقعها وحدة نوب نضيف مي حار. تفهموني؟ بعد ما خلطنا الميكس كله هسه ناويين كيفكم تقدرون. انا راح احطهم 7 تمرات وراح اخلي تفاح ايضا فوق. هاي 7 تمرات كلها طبعا فلسته كله. هاي كله فلسنا انا. خلنا نخلطها وارجع لكم. اذا تقدر تخلي اي نوع من المحليات. انا خليت التمر هذا خلطته جوا، وتقدر تخلي عسل كله زين بس بعيدا عن السكر، لأن هذا دايت للدايت. راح يضخم عضلاته، يساعد بالنزول بالوزن،